السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى. ثم أما بعد، تخيل لو أنت مسافر من قطر من الصعيد للقاهرة، المسافة كبيرة 400-500 كيلو ولا حاجة. طول ما أنت ماشي كل شوية تلاقي يافطة مكتوب عليها 500، شوية 450، شوية يافطة ثالثة 300، شوية يافطة رابعة 200. إيه اليوفط دي يا جماعة؟ اليوفط دي علامات على الطريق، طول ما أنت بتشوفها تعرف إنك على الطريق، وطول ما الرقم بيقل تعرف إنك أنت بتقرب من هدفك وبتقرب من الهدف اللي انت عايز توصل له. انا فين؟ حد مننا سأل هو على الطريق ولا لا؟ انت بتوصل لربنا بتقرب ولا بتبعد؟ انت ايه العلامات اللي بتشوفها؟ انت ايه اخر علامه شفتها اكدت لك انك ماشي على الطريق صح؟ في رؤيه حلوه حد شافها لك، او انت شفت لنفسك رؤيه حلوه؟ في علامه من علامات معامله ربنا بعتها لك رساله كده في بريدك الخاص، ربنا بيقول لك انا راضي عنك، انا راضي عنك، انا تقبلت الخطوه اللي انت خدتها الايام اللي فاتت. ايه يا جماعه؟ احنا فين من ربنا يا جماعه؟ انا فين منك يا رب؟ فين عندك يا رب يا جماعه؟ في قضيه خطيره جدا جدا جدا، ان لو ده خط مستقيم وانا عايز امشي عليه، فمشيت في الاول بزاويه 5 درجات منحرف عنه، مش هيبان خالص ان في انحراف في الاول، انما هفضل ابعد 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 لغايه بعد فتره الاقي نفسي انا فين والخط المستقيم فين. ابدا صح. درس الليله ابدا صح. درس الليله لازم نتعلم ازاي نبدا. درس الليله ان خطوه البدايه، بدايتك مع ربنا هتاثر على طريقك كله. بدايات الصحابه كانت بدايات هادره يا جماعه. خالد بن الوليد بعد 4 شهور من اسلامه كان واقف في مؤتة ماسك 9 سيوف اتكسروا في ايده وهو ما انزحزحش. ابو سفيان بن الحارث اسلم 10 رمضان، 10 شوال كان واقف مع النبي ماسك دبه النبي. في غزوه حنين الصحابه كلهم فروا وهو واقف. ازاي شهر واحد اتشحن فيه بالايمان ده كله والبطوله دي كلها؟ يا ترى انت بعد شهر هيبقى مستواك ايه؟ يا ترى انت بعد شهر هيبقى ايمانك شكله ايه؟ يا جماعه عايزين نقله يا جماعه، عايزين بدايه هادره، عايزين بدايه قويه. درس الليله هدفه ابدا صح. 90% من حالات الانتكاس بتحصل في خطوه اولى التزام، في اول شهر بعد الالتزام. عشان كده الشهر ده لازم ما تعملش فيه اي تصرف من دماغك. الشهر ده خطير جدا، لازم تبقى بتتعامل بحساسيه شديده مع دينك فيه. ابدا صح. ابدا صح. انا هكلمكم الليله ما دام انت على مشارف حياه جديده وانت على مشارف حياه جديده، انا هكلمكم كلكم الليله عن صفات الطريق الى الله. الطريق الى الله، انا عايزك تربط الحزام معايا وهننطلق مع بعض دلوقتي في الطريق لربنا سبحانه وتعالى. واحنا ماشيين في الطريق هوصف لك الطريق. خد بالك من كل وصف هوصفه لك، خدي بالك من كل كلمه هقولها لك. الاوصاف دي خطيره جدا يا جماعه، اكتبوها وعلقوها في الاوضه وطبقوها على قد ما تقدروا. الطريق لربنا اول صفه من صفاته ان الطريق سريع، وسارعوا الى مغفره من ربكم. طريق سريع، دوس بنزين. في ناس فاتحه على 200 كيلو و300 كيلو و400 كيلو، ما تتبطاش، ما تستناش. تاني صفه فيه ان هو طريق سباق، فاستبقوا الخيرات. لازم تنقل كل شويه، اوعى تعيش في نقله واحده، اوعى تجيب على الثاني وبعد كده خلاص ترضى باللي انت فيه. هات الثالث، هات الرابع، هات الخامس، اطلع دوس بنزين. الطريق ده يا جماعه ما فيش فيه رادار. الطريق ده ما تخافش، طول ما انت بتسرع اكتر كل ما ربنا بيفرح بيك اكتر. الطريق ده ما فيش فيه فرامل، اوعى تفرمل، اوعى تدوس بنزين. ما تعرفش الموت هيجي لك امتى، ما تعرفيش ملك الموت هينزل يخليكي خلاص الموضوع انتهى. اتنقلت من عالم لعالم امتى؟ احد الناس يعني احد الضباط الله يرحمه مات فجأة في حادثة فجائية. كانت والدته واقفه على القبر، كلامها يشرح القلب وهي بتقول يا ابني يا ابني، ده انا كنت لما بفرح بيك تقول امال يا امي لما هبقى لواء هتعملي ايه؟ امال لما وانا لسه بنجمه بتعملي كده؟ امال لما ابقى لواء؟ كلام امه. انا مش عايز اكرر كلام امه يا جماعه كله لان كلام يقطع القلب. ما تفرملش، موت الفجأة بيجي في لحظه. ما تفرملش. الطريق ده طريق سريع يا جماعه، طريق سريع. لو ليك هدف هتمشي بسرعه، لو ليك هدف هتنطلق. كل طريق له هدف، لازم تعرف الهدف اللي انت عايز تروح له. لازم تعرف حرام بن ملحان لما كان بيدعو الاعراب الى الله وجي واحد مشرك طعنه من الظهر، قال ايه؟ ايوه انتوا خلاص عرفتوها، فزتوا ورب الكعبه. الراجل كان هيتجنن. فزت ازاي؟ ده انت مش راجع لبيتك ولا اولادك. فزت ورب الكعبه. فزت ازاي؟ ده انت شبابك راح. فزت ازاي؟ ده انت اتحرمت من الدنيا وشهواتها ومتاعها. شايفين الغلبان؟ فزت ورب الكعبه. فزت ازاي؟ ده انت اتقتلت، ده انا اللي قتلتك، ده انا اللي فزت ورب الكعبه. ليه؟ لاني وصلت لهدفي. كان له هدف يا جماعه، لما وصل لهدفه عرف انه وصل للهدف فورا. فزت ورب الكعبه. زي خبيب وهم معلقينه في التنعيم على النخله وبيقطعوا في جسمه قبل ما يقتلوه، بيقول لهم والله ما ارضى ان اكون في اهلي ومالي ورسول الله يشاد بشوكه. ليه؟ له هدف، عارف هدفه، محدد هدفه، محدده. انس بن النضر في غزوه احد لقى بينه وبين النبي جبل احد، قال وهن لريح الجنه اني لا اجد ريح الجنه دون احد. حدد هدفه الجنه،
وحدد هدفه كويس قوي، شمم ريحته ومتاكد منه وموقن منه، وحدد اللي بينه وبين الهدف جبل، وحدد وخد القرار ان هو هيعدي الجبل، وعدى الجبل ومات ودخل الجنه باذن الملك سبحانه وتعالى ان شاء الله. لازم يكون لك هدف حبيب قلبي، الطريق سريع، لازم يكون لك هدف فيه. الطريق ده يا جماعه فيه مطبات، خدوا بالكم هيقابلكم مطبات وانتوا جايين تطلعوا، سخريه اصحابكم، معارضه اهلكم، انت نازله مع مين اصحابك الجداد دول، درس ايه اللي انت بتحضره، عرفني انت رايح فين، انت قعدت بتتاخر ليه، انت يا ابني بتصلي قيام ليل وتقعد تنهنه ليه يا ابني، احنا حزانه على شيء. اوعى المطبات تعطلك، اوعى، انت ممكن تهدي ولكن بتنطلق بعدها فورا، اوعى المطبات تعطلك. الطريق ده يا جماعه اتجاه واحد، طريق اتجاه واحد، اوعوا حد يضحك عليكم ولا تلاقي يافطه على جنب الطريق يقول لك دي كمالة الطريق، اوعوا من الطرق الجانبيه دي خالص. الطريق اتجاه واحد، خليك اتجاه واحد، خليكي زي القطر، مفيش حاجه توقفك عن ربنا، مفيش حاجه توقفك عن ربنا. الطريق يا جماعه طريق اتجاه واحد الى الله سبحانه وتعالى زي الصحابه، مفيش حاجه وقفتهم، اوعى حاجه توقفك، اوعى تقع، اوعى تسيب، اثبت، خليك جبل وانت ماشي على الطريق. عارفين عبد الله بن حذافه السهمي كان صحابه من صحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو بيحارب الروم في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، اتأثر ودوه لسجن في بلاد الروم. ملك الروم كان هيتجنن، المسلمين دول ايه؟ المسلمين دول انس ولا جن؟ المسلمين دول مين اللي بالاسلحه الغلبانه بتاعتهم ديت بيحطموا مملكتنا؟ هاتوا لي واحد مسلم اتكلم معاه. قال له ده في واحد من صحابه محمد عليه الصلاه والسلام، هاتوه. جابوا له عبد الله بن حذافه السهمي. اول ما دخل عليه قال له تنصر واعطيك نصف ملكي، تنصر واطلق سراحك. فضل يساومه لغايه ما قال له هديك نص ملكي وهشركك في النص الثاني. قال له والله لو اعطيتني ملكك يا شباب، يلا عشان 150 جنيه ما بترضاش تصلي في الجامع وتروح تشتغل، يا شباب يلا بتبيع دينك مع اي اول وظيفه بتتعرض عليك حتى لو مش هتعرف تصلي في الجامع فيها، يا بنت يلي مع اول عريس بيجي لك ما بيصليش ولكن عنده عربيه، بتبيعي دينك وبترضي وتتجوزيه وانت عارفه انه هيضيع لك دينك. ولا والله لو اعطيتني ملكك وملك ابائك على ان اترك ديني طرفه عين ما تركته. قال له هقتلك، اقتلني. علقوه، اضربوه بالسهام بس اوعوا جباه فيه، احنا عايزين نهوشه بس، عايزين نخوفه بس. فلما فعلوا ذلك ما تهزش كده، يعني ما بيتاثروش، يعني اللي مدن مكه دول اللي تربيه محمد بن عبد الله عليه الصلاه والسلام دول ما بيتاثروش. اسجنوه، جوعوه، عطشوه لغايه ما يبقى هيموت من الجوع والعطش، دخلوا له خمره ولحم خنزير. طب هو عايز كده ليه؟ هو ده عذاب؟ لا مش عذاب، امال ايه؟ ذل، زي اللي كانوا بيعملوه معانا في ابو غريب. سجن ابو غريب لما شفت الصور بيقولوا لي شوف صور التعذيب، ببص فيها قلت لهم يا جماعه ده مش تعذيب، ده اذلال. الناس دي حقد علينا وعايزه تسلنا يا جماعه، الناس دي قلوبها كلها حقد. فدخلوا عليه الخمر ولحم الخنزير بعد ما كان بيموت، نظر الى الخمر ولحم الخنزير قال اني لا اعلم ان لي رخصه ان اكل من هذا وان اشرب من هذا، ولكني لا اشمت اعداء الله في دين الله. يا شماتة بوش وشارون في كل شاب ماشي في الشارع بسلسله، يا شماتة بوش وشارون في كل بنت ماشيه في الشارع لابسه لبس بتحارب ربنا بيه في الارض، يا شماتة بوش وشارون في فضائياتنا المنحله، يا شماتة الغرب الكافر في منظر شوارعنا ونوادينا واهاوينا وساحات الجامعه بتاعتنا، ولكني لا اشمت اعداء الله في دين الله، يا اللي شمتوا العدوين فينا بذنوبكم. قال له خلاص احبسوه. دخلوا عليه امراه من اجمل نساء الروم، من اللي الشباب بتوعنا دلوقتي لما بيشوف واحد على الالف منها بيقع من طوله بيبيع دينه. دخلوها عليه، بعد دقايق خرجت بتصرخ بتقول ادخلتموني على بشر ام ادخلتموني على حجر؟ ايوه حجر، ايوه لازم قلوبنا تبقى حجر مهما كانت الفتن، مهما كانت فتنكم يا اهل الباطل، مهما كانت الشهوات اللي بتعرضوها علينا يا ابلسه الانس والجن، لازم قلوبنا تبقى حجر. ما اقدرش، اصل انا ما اقدرش عيني تتحرق في جهنم عشان ابص للحرام، ما اقدرش ودني تتحرق في جهنم عشان اسمع الاغاني الحرام، ما اقدرش ان انا لحمي يتحرق في جهنم عشان امس الحرام، ما اقدرش استحمل لسع النار في لساني عشان انطق بالحرام، ما اقدرش. يبقى لازم قلوبنا تبقى حجر. ادخلتموني على حجر ام ادخلتموني على بشر؟ قال لهم طب هاتوا بقى، ده مش نافع مع حاجه، نجيب اخرنا، هاتوا قدر من الزيت المغلي اغلوه قوي، وهاتوا اسير معاه ارموه قدام عينه يتفتت قدام عينه ينهار. فلما فعلوا ذلك بكى عبد الله بن حذافه. قالوا له ما يبكيك، انت سلمت ولا ايه؟ قال لهم ابكي لاني وذلك الرجل كنا نتنافس، مش بقول لكم طريق سباق، كنا نتنافس في طاعة الله وقد مات موتة لا أسبقه بعدها أبدا. طموحكم فين يا شباب؟ طموحكم فين يا أمة محمد، يا كنوز أمة محمد؟ قال لهم ارموه هو بقى، راحوا يرموه. بكى. انت بتبكي ليه؟ سلمت ولا ايه؟ دماغكم الناشفة دي لانت أخيرا ولا ايه؟ يا إرهابيين يا متطرفين. قال له أبكي لأني ليست لي إلا نفس واحدة. أنا عايزك تحسب الكلمة دي قوي قوي،
لأنه ليست لي إلا نفس واحدة أموتها هذه الموتة في سبيل الله. وددت لو أن لي 100 نفس كلها تموت هذه الموتة في سبيل الله. شوفوا حب الله في قلبه يا جماعة، شوفوا رغبته في ارضاء الله يا جماعه. ملك الروم خلاص انسان في قلبه الثبات ده، انسان جبل. بشر هيعمل ايه قدام جبل؟ البشر اتكسر، البشر اتهدم. قال له طب قبل راسي واطلق سراحك. بوسه. انا كانت البوسه من الراس من المسلم غاليه قوي دلوقتي، انتوا عارفين بيبوسوا. فقال له قبل راسي واطلق سراحك. دلوقتي يروح يبوس الجزمه، يقول لهم انا بتبرع لكم ملايين بعد ما ابراج التجاره العالميه اتضربت، ويرفضوا قدام العالم كله. يا الهي ايه الهوان اللي احنا فيه ده؟ قبل راسي واطلق سراحك. قال له لا حتى تطلق سراح كل من معي من اسرى المسلمين. اغلى قبله في التاريخ. وافق ملك الروم. رجع عبد الله بن حذافه مع المسلمين لعمر. عمر لما شافه عرف القصه قال حق على كل مسلم ان يقبل راس ابن حذافه. لما نقابله على الحوض يا جماعه هنبوس راسه كلنا باذن الله سبحانه وتعالى. الطريق ده اتجاه واحد. طريق واضح. تركتكم على المحجه البيضاء لا يزيغ عنها الا هالك. الطريق ده يا جماعه، الطريق ده طريق لو قابلك الشبوره فيه خد بالك، معاك كشافات القرآن، اوعى تنسى مصحفك، اوعى تنسى مصحفك ابدا. الطريق ده يا جماعه عليه يافطات، من ضمن اليافطه لا تنشغل بغير الطريق وحدي همك وانت رايح بها. من ضمن اليافطات اداء ينحني له الطريق. في ناس مبدعه في الطريق الى الله، في ناس بتقسم، في ناس ابطال، في ناس حيتان احنا نازلين سوق الاخره مع حيتان، في ناس اساتذه وهي رايحه ربنا سبحانه وتعالى بفضل الله ومنه. وفي يافطه كبيره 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 مكتوب عليها خد بالك المسافر شيطان والمسافران شيطانان والثلاثه ركب. اوعى تنطلق لربنا لوحدك، اوعى، الشيطان هيركبك، الشيطان هيدمرك، الشيطان هيضيعك. لازم الصحبه الصالحه يا شباب. وفي محطات تموين على الطريق لازم تدخلي تموني. همون ايه؟ هتموني والا رصيدك هيخلص، الشحن هيخلص. موني في حضور الدروس، موني في سماع الشرايط، موني في حفظ القران. يا اخوانا الثلاثه دول ركزوا معايا فيهم قوي. سماع الدروس في المساجد، سماع حضور الدروس في المساجد يا شباب. يا شباب حقنه فيتامين ايمانيه خطيره. سماع الشرايط الدينيه، انزلي هاتي كل الشرايط اسمعي كل يوم شريط، كل يوم شريط يا شباب. وصفه خطيره والله العظيم في اثرها. حفظ القران الكريم. انا التزمت بسبب حفظ القران، التزمت في حلقه حفظ القران يا جماعه. حفظ القران ده هيقلب حياتنا كلنا، وسماع الشرايط وحضور الدروس. الطريق ده عليه نقاط تفتيش. بيتفتش على البطاقه، بطاقتك اهي، لا بطاقتك مصحفك، ولازم البطاقه تكون حافظ بياناتها كويس قوي. المصحف لازم تكون عارف اللي فيه، انت مين ورايح فين وايه وجهتك وايه هدفك وايه طريقك. الطريق عليه عفاريت، عفاريت لا يا عم تعال عفاريت. وان هذا صراطي مستقيما، لما ربنا قالها سبحانه وتعالى ابليس قال ايه؟ لاقعدن لهم صراطك المستقيم. عفاريت دوسها بجزمتك وانت منطلق الى الله. الطريق يا جماعه بيحصل عليه حوادث، ايوه في حوادث، ولكن لو عملت حادثه هتقول ايه؟ انت عايز عربيه الاسعاف تيجي. لو الطريق زحمه بذنوبك الاسعاف مش هيجي. النجده السماويه هتيجي ازاي؟ عشان لما ترفع ايدك تقول يا رب لازم يكون الطريق خالي من الذنوب. الطريق بيحصل فيه مشاكل، اوعى ترجع، اوعى حاجه ترجعك، اوعى يا جماعه حاجه ترجعكم يا جماعه. ربنا بيهدد اي حد بيسيب الطريق ده، بيهددك لو سبت الطريق، بيهددك لو سبت الطريق. اي حد هيسيب الطريق مهدد بايه؟ مهدد انه هيتدفن بالحياه وتركهم في ظلمات لا يبصرون. مهدد انه هيتسلخ. عارفين بلعام بن بعوراء حته حادثه، الطريق عليه شويه حوادث مروعه، من اخطر الحوادث اللي كل واحد بيعدي من عليها قلبه بيقف ودموعه بتنزف وقلبه بيرتعش وجسمه بيرتجف. حادثه بلعام بن بعوراء اللي جثته لغايه دلوقتي على الطريق، ربنا سايبها لنا في سوره الاعراف في القران على الطريق، عشان كل ما نعدي على سوره الاعراف في الطريق نشوف جثته مرميه، نشوفه. واتلو عليهم نبأ الذي اتيناه اياتنا فانسلخ منها، اتسلخ. ربنا بيقول في الاخر كانه خرج من جلده. الم رهيب للي بيسيب الالتزام. هتعيش العذاب بكل معانيه وصوره. فمثله كمثل الكلب. اخر قصه بلعام كلب مسلوخ ماشي يلهث ويهبهب على بق ميه ومفيش حاجه بترويه. لو سبت طريق ربنا هتبقى كده، لو سبتيها هتبقى كده. اخطر حاجه في قصه بلعام ان واحد نقل يا جماعه، واحد انتكس. واحد كان ماشي في سكه عدد الحسنات شغال فيها بقى في سكه عدد السيئات شغال. واحد كان ماشي في سكه كلها ملائكه الرحمه بقى ماشي في سكه كلها ملائكه العذاب. واحد كان ماشي في سكه اخرها جنه بقى ماشي في سكه اخرها نار. الحاجه الثانيه ان بلعام لما نقل انهار، وقع كانما خر من السماء.
تهوي به الريح في مكان سحيق، مش هتستقر غير في الهويه، هتتسحق، هتتحطم، هتنتهي، فتخطفه الطير، هتتمزق ما بين الف شهوه وشبهه. لو سبت الطريق ده هتنهار، هتعيش الضنك بعينه، هتعيش العذاب بعينه، هتخسر ربنا. حد يخسر ربنا وتركهم؟ هتخسر ربنا، هتخسر كل اللي انت كسبته، كل اللي انت كسبته قبل كده هتضيعه، هتحبط عملك والعياذ بالله لو سبت ربنا سبحانه وتعالى. قصه بلعام اخطر حاجه فيها انه لما انهار، يعني شاب كان شغال في الدعوه وبقى بيجري ورا البنات، شاب كان كل همه خطبه الجمعه ويروح بدري، بقى كل همه انه يلبس سلسله. انهيار. في ناس يا جماعه لما بتقع بتنهار، في ناس لما بتقع ما بتعرفش ان هي تقف، بتنهار. خدوا بالكم يا شباب، بلعام كان اتيناه اياتنا، كان اكبر عالم في الامه، بعد كده بقى كلب مسلوخ ماشي بيلهث والعياذ بالله. في قصه فظيعه. اللي بيرعب انك انت لو انتكست الشيطان هيستلمك، فاتبعه الشيطان فكان من الغاوين، صحبه السوء هتتلم عليك، هتنهار، هتتحطم. ربنا بيهددك لو سبت الطريق، ربنا بيهددك لو سبت الطريق. الطريق ده وانت ماشي فيه على يمينه وشماله ستاير شكلها جميل قوي ومكتوب عليها عناوين شيك جذابه قوي، روش طحن، مكتوب عليها حاجات بامبي وفوشيا، ومن وراها سامع ضحكات وسامع حاجات، اصوات. ايه ده؟ طب افتح بس ابص. حاسب انك ان تفتحه تلج، حسبي انك ان تفتحيه تلجيه. اوعوا تبصوا يا شباب، يا شباب بالله عليكم اصبروا، اثبتوا يا شباب، ما تبصوش للفتن اللي ورا الستاير، كملوا. اللي في الاخر اروع مليون مره، اعظم مليون مره. اخر محطه في الطريق محدش يعرف هي امتى، ولا حد يعرف هي فين، ولا حد يعرف هي ازاي. انت فجاه وانت ماشي بالعربيه ودايس بنزين هتلاقي حمله تفتيش. انزل ايه يا ملايكه بيض لابسين بيض الوجوه وكأن وجوههم الشمس، يا ملايكه سوداء انزل ايه؟ عايزين تفتيش على البطاقه ولا ايه؟ لا، احنا هناخدك. ازاي؟ الطريق انتهى حظك من الطريق اللي انت وصلت له، هيتسجل عليك يوم القيامه، وهيتقاس كل واحد وصل لفين عشان يتقسم بناء عليها مقامات الجنه. ساعتها الحمله الاخيره اللي هيجي تؤخذ فيها روحك، ما تعرفش هي امتى، وجاءت سكره الموت بالحق. الحمله الاخيره هتيجي امتى؟ لازم نجتهد قبلها يا شباب، لازم نجتهد ونموت نفسنا قبلها. ابدا صح. درس الليله هدفه انك تبداي صح. البدايه الصح مواصفاتها ايه؟ ركزي معايا بقى بقلبك. مواصفات البدايه الصح ايه؟ اول حاجه انها بدايه هادره، زي بدايه الشلال. شلالات منابع النيل في وسط افريقيا هادره عشان تشق الصخر، انما النيل في بلادنا هادي. ايه بعد ما تشق الصخر ومشي في الطريق خلاص يبقى هادي؟ لازم الاول تبقى هادر. خذوا ما اتيناكم بقوه. بدايه ما فيش فيها تذبذب ولا تردد، خلاص حطمت كل الماضي بتاعك، قفلت كل ابواب المعصيه بتاعتك. من صفات البدايه الصح انها بدايه بتقفل فيها اي باب موارد بينك وبين المعصيه. احترمي لحظات ضعفك، احترمي. انت دلوقتي ثابته، ورمضان والصحبه والبيئه والتراويح، احترمي ان هتيجي لحظه هتلاقي نفسك لوحدك، وهتلاقي اللمه دي كلها راحت، وهتلاقي شهواتك بدات تطلع تاني، وهتلاقي رغباتك بدات تطلع تاني، والشياطين اتفك تاني من السلاسل بتاعتها. قفل من الوقت كل باب بينك وبين المعصيه، امحوا اي باب بينك وبين المعصيه من الوقت. انا عايزكم يا شباب تبقوا ابطال، تبقوا رجاله. انا عايزكم يا شباب تبقوا نجوم. انا عايزكم يا شباب تبقوا فعلا على حوض رسول الله، اعظم واكتر الناس بتوصل للنبي عليه الصلاه والسلام. يا شباب البدايه الصح بدايه مرنه. مش معنى انها قويه ان هي تخبط في والدك وفي والدتك وفي اخواتك، وده منكر وده حرام. بدايه مرنه يا جماعه. كان احد الاخوه كان مغترب وكان بيسافر بلده بعيده، فكل ما يروح حرام، التزم بقى، حرام، يجوز، لا يجوز، منكر، مبتدع. فخلاص بقى هم كل ما بيجي عارفين ان هو هيمسكهم ويستلمهم حرام وبدعه ويجوز ولا يجوز. فمره من المرات راح متاخر والمغرب هيدن وما صلاش العصر وجعان وهبطان، فقال لاخته بسرعه اعملي لي الغداء عم اصلي العصر. دخل يصلي في الاوضه، صلى عكس القبله. فاخته جايه بسرعه، جايه بقى تشوفه يعني او جايه فبتبص لقيته بيصلي عكس القبله. فرجعت على والدتها قالت لها ياما الحقي ياما، اخويا غير القبله، اخونا غير القبله. اوعى تغير القبله حبيب قلبي. مش عايزين نغير القبله لاهالينا في بيوتنا لاننا التزمنا، احنا عايزين ناخد بايديهم وياخدوا بايدينا ونقدر فضلهم علينا، وما نستسلمش لاي حد بيبعدنا عن طريق ربنا. الصحبه الصالحه اوعى تسمع اي حد يقول لك كلمه فيها. الدروس احضرها مهما حصل، حتى لو هيتلف عليك سجاده ويتولع من فوقيها زي سعد بن ابي وقاص، اوعى. الا الدروس والا الصحبه والا بيئه الايمان. ابدا صح، ابدا بدايه منضبطه زي الممثله اللي كانت تابت، فبيقولوا لها انت هتسيب التمثيل ولا ايه؟ قالت لهم انا ما اعرفش.
اعرفش، ولكن انا كل حاجه هعرف انها حرام هنفذها فورا، هسيبها فورا. هو ده يا جماعه بدايه صافيه. البس نقاب بقى، البس نقاب، ده انا لسه في الاول، لا دي اول خطوه، دي بدايه. بدايه صافيه، بدايه واحده جايه ربنا بقلبها مش برجليها، واحده مش ناويه انها ترجع تاني، واحد حرق السفن يا جماعه مش راجع. انا خلاص يا رب استقريت على ارض الطاعه ومش راجع. احرقوا السفن يا شباب، احرقوا السفن اللي بينكم وبين العوده لارض المعاصي تاني يا شباب. يا شباب الطريق طريق عظيم قوي، لازم ننقل كل شويه، لازم يكون عندك طموح وعندك طموح. هدفك ايه؟ هدفك تغير الدنيا؟ هدفك يقوم الاسلام على ايديك في العالم؟ هدفك تبقى داعيه من داعيات بكره؟ هو ده الشباب اللي ان شاء الله يثبت باذن الله سبحانه وتعالى. يا شباب انا حاولت اذكركم بحاجات كتير، حاولت اذكركم ان البدايه الصح انك تبدا برفق، فاوغل فيه برفق. لو انا ماشي على سرعه 150 كيلو في الطريق وانت على سرعه 5 كيلو، انا هوصل وانت هتوصل. ما تزعلش انك ماشي بهدوء في الاول، انما المهم انك تفضل ماشي، المهم انك تفضل على الطريق. طول ما انت على الطريق هتوصل. المعالم اللي انا قلتها لكم على الطريق النهارده عايزين نكتبها. ممكن تدخلوا على الموقع تاني ويتو الله وتحملوا اللي هو الطريق الى الله، وتحملوا الدرس وتكتبوه وتعلقيه في اوضتك، وتكتبي ملامح الطريق، ملامح البدايه الصحيحه، ملامح البدايه الصح، وتقعدي تحاسبي نفسك عليها كل يوم. عايزين نبدا صح يا شباب. عشان كده على فين يا شباب؟ انا عايز النهارده التوصيه بتاعت النهارده ان احنا، هو اللي عايز يطلع بالعربيه، في واحد بيطلع عادي، وفي واحد الطلعه بتاعته بيفصل منه لانه ما بيعرفش يتحكم في العربيه كويس، وفي واحد بيطلع امريكاني. انا عايزك تطلع امريكاني، انا عايزك تطلع امريكاني رباني بقى ان شاء الله. انا عايزك تطلع طلعه امريكاني، عايزك تطلع طلعه جامده، لان البدايه لو جامده هيبقى الطريق كله قنبله باذن الله سبحانه وتعالى. البدايه لو جامده هيبقى الطريق كله انطلاق. عايزك تطلع اقوى طلعه تقدر عليها. طب اقوى طلعه نقدر عليها الوقت ايه؟ الاعتكاف يا شباب، الاعتكاف يا بنات، الاعتكاف في العشر الاواخر في رمضان. انا مش عايز حد يقول ليله القدر ببضع حاجه و80 سنه يا جماعه، لا يا جماعه، يا جماعه احنا نعرف ليله القدر منين؟ هي في العشر الاواخر، يبقى كل ليله في العشر الاواخر ب8 سنين ونص. هو ده الحساب، هو ده كل ليله ب8 سنين ونص. عشان كده لما تعتكف انت بتفضلها، انت بتتفرغ لها. انا فضيت بقى، انا فضيت للوصول ليك يا رب. يا جماعه كفايه نشان بقى، احنا قعدنا ننشن في السنه كلها على رمضان، ونشنا في رمضان على العشر الاواخر، عايزين ننشن في العشر الاواخر كمان على ليله. يا جماعه حرام يا جماعه، نذاكر ال10 ايام دول يا جماعه بالله عليكم يا اخوانا. ولا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه. يا ترى ربنا يحبك في يوم، اول يوم اعتكاف ولا تاني يوم ولا ثالث ولا رابع ولا خامس؟ موت نفسك وقول انا هنال حب الله في اليوم الكام. مشغول يا عم الشيخ، مشغول ازاي يا حبيب قلبي؟ والنبي اللي كان حاكم دوله وقائد عسكري كان مشغول واعتكف عليه الصلاه والسلام، مشغول اكتر مني ومنك ومن الدنيا كلها. يا سيدي تعالى من العصر امشي بعد الفجر او بعد الضحى. ها ايه رايك يا عم؟ ايه رايك؟ وده حل، ده حاجه ايه يعني ماشي، يعني ربنا يتقبل يا رب. المقصد ربنا يتقبل مننا جميعا يا رب، اللهم امين. يا شباب الطريق، يا شباب صفات الطريق حاولت اوصفها لكم النهارده، وعايزكم كلكم تركزوا معايا، وعايز ابدا صح. البدايه الصحيحه اللي هتاثر على التزامك. لو بدات غلط في خلال شهر ممكن تنتكس. اللي هيبدا زي ما قلت لكم كده باذن الله 5 6 سنين وهيبقى قاعد مكاني هنا، او قاعد في مكان احسن، او قاعد على منبر من منابر رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجوامع، هيبقى طاقه نور للدنيا كلها. وهو ده اللي احنا عملنا السلسله دي عشانه. اللهم تب علينا لنتوب، اللهم تب علينا توبه ترضى بها عنا، اللهم تب علينا توبه ترضيك، اللهم ايقظ هممنا في طاعتك، اللهم احيا عمارنا في طاعتك، اللهم يا رب استعملنا في طاعتك ليلا ونهارا سرا وجهارا، اللهم استعملنا في طاعتك في كل لحظه من اعمارنا، اللهم يا رب، اللهم استعملنا ولا تستبدلنا، استعملنا ولا تستبدلنا، استعملنا ولا تستبدلنا، تولنا ولا تتولى عنا، ايقظنا انقذنا، رب زدنا علما، يا رب علمنا ديننا، يا رب استعملنا في الدعوه اليك، يا رب اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، يا رب ايقظنا وايقظ بنا امه محمد، يا رب، يا رب اهد غير المسلمين كما هديت المسلمين يا ارحم الراحمين، يا رب لا تجعل في قلوبنا الاك، ولا تجعل همنا الا رضاك، ولا تجعل رغبتنا الا اليك، ولا تجعل توكلنا الا عليك، برحمتك يا ارحم الراحمين. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، وجزاكم الله خيرا. التراويح يا شباب.